يلا هي بلشت التسجيل، يلا شباب نبلش. قولوا بسم الله الرحمن الرحيم، شوف حظنا يا سطير. خلونا نبلش نشوف معكم من جديد لكو لقد سوف يا ما اعرف شو. okay سوي اضحك، اجي لهون اضحك، بعدين افتح الحدث. يلا ثواني بس، ثواني بس، وين الحدث صار؟ ليه هون الحدث؟ يلا let's go. يا الله بسم الله الرحمن الرحيم شباب. يعني هلا اذا اعطوني حظ 9 شباب، 9 جواهر، شو راح يصير؟ راح يصير كل شيء بتسعة جواهر. بسم الله الرحمن، بسم الله الرحمن الرحيم، قول بسم الله، قول بسم الله، نضرب. يلا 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 اضرب. ابلع 30، ابلع يا رب 30، يا رب 30، 70 70 70 70 ولك، حط like ولك. قلت لك 70 حلوة يا اساطير، 70 جميل مرتب، شيء لوز مشكلز. طبعا شوف خلينا نشوف شو موجودين. الرقصة هاي جبتها من زمان عندي اياها. بالنسبة لهذا السيارة جبتها من زمان عندي اياها. الشقلبة هي كمان عندنا اياها حلوين، هي كمان عندنا اياها حلوين. بدنا نشتري على الفاضي يعني حرام، تعرف امان علي. شو نبلش، شو نشتري اول شيء شباب؟ ال skin؟ ال skin يعني عليك بوم، هاي ال skin يا اساطير. اللي بعد سوي لفة مجانية، سوي لفة لا تحولها. لفة مجانية بنقدر كمان؟ ايه مشان تاخذ البطاقات. معلش. طب هلا اذا اعطوني تخفيض 50 شو راح اعمل؟ ها؟ دبر راسك، لازم تشتري، بدك تشتري ما فيك تغير. راح يعطوك 80 يعني ولا 60. يلا روح، يلا روح بسم الله. يا رب 30، يا رب 30، 50 50 يا زلمة، اعطوني 50 يا زلمة. شو هذا يا زلمة؟ ما اشتري انا. شو نشتري؟ يلا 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 450 يستاهلوا نجيب البطاقات؟ 450؟ يستاهلوا يا زلمة. يا زلمة يلا روح let's go. يلا كمان كمان في لفة ثانية، يعني كل شغلة بتشتري واحد لفة. هسا علي علي ال 50 وال 70 ما عاد يطلعوا لك. اكلنا هوا يا معناتها يا حبيبي، بعرف فهمت فهمت الشغلة فيها إنه، بس يلا روح بلش. 60 روح. يلا بسم الله ان شاء الله 60، ان شاء الله 30، 40 40 40 يا زلمة. عمورة اخرج من ال Discord، عمورة اخرج من ال Discord، اخرج طرد. هلا نعمل تحديث مو هيك؟ يلا نعمل تحديث يا ستير. يلا let's go، خلينا نشوف التحديث هذا. بس بدنا بطاقات حاضنة يا شباب. اوه هدول كلهم ما بدنا اياهم، ما بدي حتى هدول، هدول كلهم ما بدنا. اشتري اشتري اشتري. لا بدنا بطاقات الحاضنة يا عمورة. لك بطاقات الحاضنة. نحن هدفنا نجيب الحاضنة، هدول ما بدنا اياهم، ما يلزمونا ما يلزمونا. كمان هون ما في شيء، بدنا بطاقات الحاضنة يا اساطير. هاي 15، يلا نبلش. علي وقف وقف وقف. شوف الصناديق هدول مو فيهم جوكر، الصناديق مو فيهم جوكر، شوفهم. ايه والله صح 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 صح، في skin جوكر. صح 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 كلامك. ايوه حطوها كشكل صناديق يا اساطير مثل ما انتم شايفين. حلو. عمور اطلع برا ال Discord ثواني بس، اطلع وارجع ادخل مشان اعمل لفه هيك على السريع لو سمحت ابو سرعة. يلا ولو عمر طلعت انت موجود انا. السلام عليكم. 80 يا زلمة. 30. تصدق ما راح اشتريهم. مهدي النحس، مهدي اللي دخل النحس. والله عيب عليكم يا شباب، والله عيب عليكم انتو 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 ما تخجلون على حالكم. شو نعمل هلا؟ بدي اعمل مجبور. لا هون يا شباب بدنا نعمل استراتيجية تكتيكية جميلة قوي. براين نشتري، براين نشتري هي الجوكر. هي نشتري الجوكر. اشتريها اشتريها نشتري الجوكر. ماشي يلا هلا بنعمل اللفة معلم. يلا بسم الله. يلا لف لف. 9 9 9. لا مو 9، 9. 60 اعطوني 60 60 60 60 60 60 60. حلو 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 60 حلو 60. ليش تاني يعني حرام يعني؟ نعمل تجديد 9 شباب ونجرب. بالنسبة دول diamond عندي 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 يعني يكفوا. خلينا نهم شيء. بدنا بطاقات الحاضنة. بالنسبة لهدول شو في هون؟ هدول شو هذا؟ اقنع على وجه ما يلزمنا. نعمل تحديث. نفس الشيء كمان نعمل تحديث. اشتري اشتري. شو اشتري؟ اشتري الحمر، الحمر اشتريهم هدول. ايه الاحمر. لا بطاقات الحمر. لا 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 ما بدي ما بدي ما بدي ما بدي اياهم. بعدين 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 بنشوف. الماكينة بعدين بنشوف يا ولك عندي بطاقات الحمد لله ولا يهمك. بدنا بطاقات الحاضنة. هلا خلصوا بطاقات الحاضنة هيك؟ ما افضل سؤال. طب كم اشترينا شباب؟ كم اشترينا شباب؟ 1500. لا كم بطاقة جبنا؟ كم بطاقة؟ كان معنا 30 بطاقة. ثواني ثواني 45 45. ثواني ثواني. كان معنا كان معنا كان معنا وين الزفت هي؟ وين؟ ثواني يا حلوين. وين رايح؟ لك ثواني يا زلمة. نجي لهون. معنا صارت 73. معنا الآن 73 يا اساطير. شايفين؟ بقى معنا 1700. شو نروح على المتجر كمان نشوف شو في جديد، ولا نترك؟ ممكن يلزمنا شوية جواهر للحاضنة. بدنا نترك خلاص، خلصوا ما عاد نقدر نجيب. عيد لف التسعة. والله انا هي التسعة يا اساطير، حابب اشوف التسعة صراحة يعني. خلينا ندخل على الحق. يا زلمة بحكي روح روح يا اخي، يمكن جبنا شيء بتسعة جواهر يا زلمة. طول بالك ولو طول بالك. يلا روح جيب لف مجاني. يلا روح. 45 45 تخفيض 45. حلو. شو نجيب؟ ثواني شوي ثواني شوي. ال MP 40 ما يلزمنا. ال MP 40 لا عندي، عندي عندي عندي. جيب بطاقات هدول ال diamond وخلاص. يلا جو. يلا نعمل لفة ثانية ان شاء الله تسعة، ان شاء الله تسعة هالمرة، ان شاء الله تسعة معلم. تسعة تسعة كافو كل شيء كل شيء. تسعة تسعة تسع جواهر. طب هلا سؤال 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 سؤال. هلا اذا انا حدثت هون على اليمين ماشي؟ راح يروح الخفض على اليسار ولا لا؟ لا ما بيروح. لا تحديث يعني عليك يا معلم. شو هي بتعمل هيك يا عمورة؟ انت كنت بدك اشتري هدول على الفاضي. فهمت علي كيف؟ كمان لفة بس يا علي لفة. طول بالك طول بالك لا طول بالك. 80 80 80 80 80. ايه ايه صح. حول حول روح اشتري الحمر. الحمر الحمر اهم علي. نعمل تحديث. يلا بنحاول نشتري الحمر. هل الحمر موجودات؟ مش موجودات. حلو مش موجودات مش موجودات. خلاص موجودين موجودين خلاص. 12 بطاقة. حلو كتير nice. وينهم؟ انا ليش واقف عندي البث؟ ليش واقف؟ ثواني، شغال ولا مش شغال عندكم البث؟ شغال مو هيك؟ انا شغال شغال. حلو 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 شباب. ماشي الان بدنا نروح نشوف البطاقات. حابب افتح صناديق الجوكر. لا علي علي بالله عليك بس بدي اشوف صناديق الجوكر يا اخي. ايه ايه بدي اروح اشوف صناديق، بدي اروح اشوف صناديق الجوكر. طول بالك ليش محروق هيك؟ فرجينا فرجينا. ثواني هلا جبنا هذا حلو كافو راح نجربه بعدين. okay حلو جميل. شيل بعده. جبنا شوي بطاقات، جبنا 36 73 صار معنا اجماليا. بالنسبة وين الكيس؟ هدول هذا هو اللي اشتريناه. نصبوا علينا نصبوا علينا صناديق الجوكر. صدمة كبيرة يا ول، صدمة كبيرة والله على شوارع. شو هذا يا شباب؟ ايه شو هذا؟ اكبر نصبة. لا والله عيب عليهم. صدمة قوية والله صدمة كبيرة يا شباب. شو هذا يا شباب؟ عمورة انت كنت بتعرف شيء وانت كنت تاركني يا وسخ؟ لا والله بس انا بدي اعرف شو فيهم خليتك تشتريهم. قدك كلب، قدك حيوان، اكلب منك ما شفته ولا كلب. شوف شو طلع لي يا سماع، طلع لي كلب، كلب مثل حكايتك يا وسخ. طلع علي، طلع لي كلب، طلع لهون، تعال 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 شوفني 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 شوف شوف بدي افرجيك كاميرتي. طلع لي كلب مثلك حكايتك يا وسخ، كلب مثل حكايتك طلع لي يا وسخ. استاهل يا بدك وسخ، بدك وسخ والله. شو بالك يا عمورة؟ ولا ماني خبر يا زلمة، والله بلعناها يا اساطير. والله عيب عليك شدك وسخ. طب ماشي شباب خلونا نوقف هون يلا. خلينا نفتح الهد نشوف بس عمورة ما راح انسى لك اياها، لا براسي انت ما راح انسى لك اياها. okay خلينا نشوف هذا شباب نشكلزه. حابب اظبط له تظبيطه حلوة هيك، نظبط له الوضع شو نلبسه. معلم هسه هسه خلينا نروح على الحاضنة اول. طول بالك الحاضنة بعد هدي، بعدين الحاضنة بعدين يا حبيبي بعدين، طول بالك. خلينا شو نشكلز هذا الوضع. هذا معلم هذا بدنا نظبط له اول شيء، يعني نظبط له اللبس تبعيته مشان نعمل له new look. نظبط له new look حبايبي، مشان نظبط له ال new look تبعه. شو نحط له الطاقية يطلع حلو ولا ال ايوه. لا لا خلص خلص لوز اللوز. على حاله مو هيك؟ على حاله عن جد حلو. البس السروال العامق، البس السروال العامق. سوي خلينا سوي الجاز، الجاز. لا لا ولو لا. ثواني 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 ثواني، خلينا نشوف نجرب. انا هذا السروال حلو، ما حلو هذا السروال؟ مش هذا. لا. هذا يطلع لك حلو كمان. لا. خلينا ننزل تحت. مش توب توب. ما هو لابق له. هذا شوي هيك لابق له، هذا هيك يعني طالع حلو. البنطلون تبعه، البنطلون تبعه. طب هذا ثواني خلينا نشوف، ثواني ثواني شباب، ثواني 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 ثواني. هذا مش لوز، هذا مش لوز. حط الاحمر. هذا يعني ما شبه شيء. هذا حلو، هذا ما شبه شيء عن جد يعني احمر و حط الحذاء الابيض. حط له الحذاء الابيض. ثواني. اعطونا رايكم بهالتشكيله يا حبايبي بالتعليقات، اعطونا رايكم بهالتشكيله بالتعليقات. ما هو هذا ولو ما هو هذا الثاني الكبير، هذا اللي مثل الصباط قد راسك، اتركنا يا زلمة. خلص هذا ما شبه شيء. حلو جميل حلو، هذا مرتب حبايبي، شو رايكم؟ مرتب. okay بنشوفكم الان، صار وقت الحاضنة.